السلام عليكم. اليوم غادي نتلاقاو ندير معكم واحد الروز ساهل خفيف. بالنسبة لهذا الروز غادي نحتاج زلافه روز، غنحتاج زيت بلديه وعاديه ولا غير زيت بلديه اللي بغيتو. غادي نحتاج poireau وشوية ديال البصله، نحتاج خيزو مقطعه شوية صغيرة، قزبور معدنوس وجلبانه. غنحتاج طون، هذا راه كنت حطيت لكم في القناة ديالي الفيديو كيفاش نبقاو نرقدوه وداكشي مرقد في الدار. غنحتاج شامبينيون، نحتاج الملح والبزار. غنبداو على بركة الله. اول حاجة ندير الزيت وغندير الروز يتقلى، نزيدو الربيع، نقليه مزيان العناصر. نضيف الملحة والبزار، نضيف الجلبانه خيزو، غتشحر شوية ومن بعد غنمرقو بالماء. من بعد نزيد الماء، نزيد مثلا زلافه، غنزيد جوج زلايف ديال الماء ولا ثلاثة. صافي غادي نخليه دابا نغطيه ونخليه يطيب حتى 5 دقائق قبل ما يكمل الطياب. غادي نزيد شامبينيون ونزيد الطون ومن بعد غادي نغطيه ونتلاقاو من بعد. الروز ديالنا قرب يطيب، دابا غادي نزيد الطون، نزيد شامبينيون، cornichon ومعدنوس. صافي وغادي نطفي عليه ونغطيه خليه تيتنفخ عاد نقدمو. دابا غادي نطفي عليه الروز ديالنا. غادي نقدموه في الطبق النهائي، غنقدموه مع واحد فايته حطيت لكم هذا، نقدموه مع الطاجين ديال الدجاج البلدي بالقصبيه كما كتشوفوا، وغادي نقدم معها هاد الشلاضه. بالنسبة للقصبيه والدجاج راني حاطاها في القناة ديالي، وغادي نقدم الطبق ديالي كما كتشوفوا. وهذا الطبق ديال الدجاج بالقصبيه، الدجاج بلدي بالقصبيه كما كتشوفوا، قدمته مع شلاضه ديال الشامبينيون والخس، بصله مطيشه. وبالنسبة لهذا هو الروز ديالنا كما كتشوفوا، قلت لكم نقدمو هو الطبق اللي قدمت اليوم، يعني قدمته بجوج طرق كما كتشوفوا. نقدروا نزينوه هكا، نقدروا نحطوه عادي كما هذا كما كتشوفوا، يعني كيجي زوين. جربوه غيعجبكم، شي حاجة زوينة. ما تنساوش تدخلوا عندي وتشتركوا عندي في القناة ديالي وتدعموني. وهذا هو الطبق النهائي ديالنا، نتمنى يعجبكم. نقول لكم bye bye عليكم.